تترارا ترارا ترتا تا ترارا تا تا ترارا تا تيراريراريرارارا. صباح الخير او مساء الخير عليكم، اخباركم ايه؟ وحشتوني. انا اسمي مروه يحيى، انا ميك اب ارتست مصريه، واهلا بيكم في التشانل بتاعتي تاني. التشانل بتاعتي للبنات اللي اول مره تتفرج عليا بتهتم بالميك اب والالوان. اما البنات عائلتي على اليوتيوب حبايبي طبعا انتوا عارفيني ومستغربيني دلوقتي، بس انا فرحانه بدخول الشتاء. فيديو النهارده هيكون بيتكلم عن مكياج النيو يير للكريسماس، وهيكون الوانه مستوحاه من الوان الكريسماس، وبرده تقدري انك تحطيه لو انت رايحه اي مناسبه قريبه في راس السنه ان شاء الله. بس كده هنبتدي الفيديو مع بعض. بس هقولك لو انت عجبك الفيديو تنسيش تعملي لي لايك وتكتبي لي كومنت ايجابي تحت وتشتركي في القناه. كون مبسوطه، هتتعرفي عليا اكتر وهتعرف عليكي اكتر. بجد الفتره دي بتبقى تحفه. بصوا، كل حاجة عيد ميلادي في شهر 12، سنة جديدة بأهداف جديدة بأحلام جديدة بتبتدي، بتودعي سنة قديمة راحت منك، اتعلمتي فيها، اتبسطتي، ضحكتي، أنجزتي، حققتي أهداف. بيبقى الفترة دي فعلا بتبقى للروح كده، لو تحسي ان انت بتجددي نشاطك، بتجددي روحك. فبجد انا مبسوطه قوي وادعوا لي ان يعني اكون مور اكتف على الشانل في الفتره اللي جايه. وبس يلا بينا نبتدي اللوك مع بعض. ليتس جو. اوكي، يبقى يلا بينا نبتدي. اول حاجه عملتها ان انا حطيت حوالين عينيا كونسيلر من ميبلين درجه ميديوم كالمعتاد، و عملنا حواجبنا بانستازيا بروجل درجة دارك براون وبفرشة انستازيا رقم 12. ولو انت جديدة معانا في القناة هيظهر لك هنا لينك، هنا ولا هنا؟ يعني فوق هتلاقي مكتوب عليه اتعلمي ازاي ترسمي الحواجب معايا. هاخدك في فيديو تاني افهمك الحواجب على انفراد. ويلا بينا نبتدي. هنستخدم النهاردة 2 باليت. اول باليت فاكرينها؟ ما اقدرش انساها بجد والله، ما اقدرش انساها، جاكلين هيل من مورفي. والباليت التانية جيمس من مورفي. اول حاجة انا حاطة الكونسيلر، هو لسه ما ثبتوش عشان كده بصوا خطط، لان وضع طبيعي انا فاتحه عينيا ففي خطوط. فالكونسيلر ده حاجه ليكويد، حاجه سايله فبتتجمع في الخطوط. اول حاجه بس ادمجي الخطوط وثبتيها باي لون بيج في اي باليت. ولو ما عندكيش اي لون بيج يبقى لوز باودر، ولو ما فيش لوز باودر يبقى ممكن كومباكت باودر، يعني باودر مضغوطه او باودر سايبه، اي حاجه يا بنات نثبت بيها بس. وده خطوه اساسيه. هاخد اللون ده مجرد بس ان انا ادفي بيه الكريس بفرشه من جيسب رقمها 227. عارفين اللي هو ايه، ااكد بس على كسره الجفن عشان ادي الجفن بتاعي حياه تاني، ارجع له الحياه بعد ما لغينا منه كل ملامحه كونسيلر. وبعد كده بنفس الفرشه هنزل اللون على الجفن كمان. وانا كده خلصت الاي شادوز فوق العين. هاخد بقى جليتر لونه جولد، لوز جليتر يعني جليتر سايب، من براند جديده اسمها بيتشز اند كريم. مش عارفه طالعه معاكم ولا لا. بصوا، هي العلبه بتبقى صغنطوطه كده عليها اشكال بنات، اوكي، من فوق مكتوب عليها بيتشز بيجمنتس، بس هي البراند نفسها اسمها بيتشز اند كريم. هنا الشكل بقى الجليتر بيجيلك كده، اوكي، ودي شكل بنوته. الجلاتر الكواليتي بتاعته حلوه جدا، جربتها كذا مره، وجربتها وانا في البيت وبتحرك وبروح واجي علشان اجربه في قوه ثباته من غير اي جلو. لقيته ان انا مجرد ما بحطه كده بيثبت فتره كبيره، بس هو لسه تحت الاختبار فمش هعرف اقول لكم الفاينل حكم عليه. فخلينا نجربه برضو مع بعض النهارده. الدرجه اللي انا هستخدمها النهارده اسمها جاتسبي، واللون بيور جولد، ذهب صافي. بصوا يجنن. بصوا بقى، انا هاخده بصباعي حاجه بسيطه جدا كده، اوكي، وابتدي اتاب على جفني عشان ندي سباركل شويه للجفن. كده هرجع للفرشه وادمج بس اطرافه عشان ما يبقاش غير مدمج يعني.
بس كده، ده الاي شادو. يتنقل بقى المرحله اللي بعديها، هرسم الايلاينر بتاعي النهارده باي شادو اخضر زي ما قلت لكم، وهستخدم فرشه من جيسب رقمها 306، هي اصلا بتاعه الشفايف بتاعه رسم الروج، ولكن انا هستخدمها في الايلاينر. هنتنقل بقى على الباليت بتاع جيمس، وهناخد اللون الاخضر الغامق، وابقى حاطه المرايه تحتيه وفرد عينيا وزاويه وشي لتحت، وابتدي كده بايد ثابته تماما واعمل لاين. بعد ما رسمت اللاين رجعي كده لاخره، انا عاجبني، بس انا بالنسبه لي الاخضر بتاعه فاقع شويه او اخضر فاتح شويه بالنسبه لي، فانا هعمل ميكس ما بين الاخضر وما بين الدرجه البني دي. ده كده الايلاينر، عملته اخضر غامق زيتي، انتوا عارفين انا بحب الزيتي قد ايه، فغمقناه شويه بدرجه البني اللي انا وريته لكم. هنروح نعمل ايلاينر العين دي برضو وارجع لكم. اوكي، احنا كده خلصنا الايلاينر. طيب احنا زي ما اتفقنا ان انا بشرتي بتبقى مختلطه في الصيف ومختلطه برضو في الشتاء، بس بتفرق النسب معايا. يعني بشرتي في الصيف بتكون مختلطه مايله الى الدهنيه، التي زون عندي بيبقى اويلي اكتر، بيبقى بيطلع وبيفرز دهون اكتر، وباقي الوجه عندي بيبقى عادي. اما في الشتاء بقى الموضوع بيتغير، الموضوع بيقلب معايا لبشره مختلطه بس مايله الى الجافه، وفي بعض الاوقات شديدة الجفاف لدرجة ان بيظهر عندي قشور. فدلوقتي احنا في المرحلة دي مرحلة تغيير الجو مش مستقر، احنا في صيف ولا الشتاء. يعني دلوقتي متلجة، امبارح كنت حرانة عادي تمام. فانا بيظهر عندي ساعات قشور هنا، مجرد ما احط اي كريم تحرقني، فانا كده بفهم ان بشرتي بتديني الالارم ان هي بتتغير، فلازم ابقى سنسيتيف معاها وابقى حساسه، وما احطش عليها منتجات كتير من السكين كير، وافضل اعمل سكراب وافضل اهلكها. ساعتها انا بهدى خالص على بشرتي، ما بحطش ميك اب كتير، يعني مجرد بس الفيديوز بتاعنا، وبفضل ارطبها بحاجات تكون عالية شوية علشان ملاقيش اي رد فعل وحش على بشرتي. بصوا اقول لكم النهارده على منتج سحري لو بشرتك زي حساسه وبتقلب معاكي في الفتره دي، بتبقى من جافه لشديده الجفاف مع ظهور قشور، والقشور دي بتحرقك. فانا هقول لك على البرودكت ده يجنن. ده برودكت اسمه ريكسول، ده صنع في امريكا، وهو سيرم على فكره يا بنات، هو ما يعتبرش كريم. يعني بصوا انا هوريكم، انا بعمله كده بينزل دروبس، ولازم ابقى زاوية وشي كده، باخده ما بيحرقش، جنتل جدا على البشرة، ناعم، وفي نفس الوقت بيرطب لي بشرتي، بيرطب الحتت اللي هي الجزء اللي انا بمشي عليه ده، هي دي الاجزاء اللي بتبقى مقشرة وحساسة وملتهبة وبتحرقني ومش عارفة اعمل اي حاجة في دنيتي منها. لما بينشف بيخلي الوجه بتاعي ستيكي، يعني بيلزق تمام. فوضع طبيعي لما تيجي تحطي اي ميك اب عليه بيبقى حلو جدا جدا جدا. ده على فكره يا بنات فيه فيتامين سي واي مع بعض، وهو لجميع انواع البشره. مش عارفه طالع معاك ولا لا، بس هو مكتوب فور اول سكين تايبس. طيب الكاميرا فصلت وانا قلت جزء الفاونديشن، فهعيد لكم تاني سريعا اللي احنا قلناه. هستخدم فاونديشن 160 من ميك اب فريفر، وبيز النهارده او الوش النهارده عايزاه يبقى مختلف شويه، عايزاه يبقى بيلمع شويه، هوليداي بقى وكريسمس وكده. فهنستخدم الدروبس دي من كفر فاكس، والدرجه بتاعتها هي روز جولد. والحمد لله ان انا خدت بالي قبل ما ادمج عشان تشوفوا الكميه. اللون ده هو الفاونديشن، واللون اللي جنبه الدروبس دي هي دروبس الهايلايتر. حابه ان انا احط كفر فاكس زي ما قلت لكم، ده ليكويد هايلايتر السائل بيتحط مع البيز عشان يدي شكل في الفاونديشن لمعه. فانتوا هتشوفوا الفرق ما بين وشي في كل مره ووشي لما ادمج الفاونديشن مع الهايلايت. في بنات ممكن تسألني برضو تقولي احنا بنشوف في الفيديوز انستجرام يوتيوب ان الناس بتحط الهايلايتر الاول بعد كده بتحط الفاونديشن، ليه انتي عملتي له ميكس؟ دي بتبقى مدارس. انا من الناس اللي بحب اعمل ميكس في الفاونديشن، بحس ان الفورمولا بتاعت الفاونديشن بتدخل في الفورمولا بتاعت الليكويد هايلايتر، فبتديني
برودكت جديد على وشي. لكن ان انا احط الهايلايتر وبعد كده احط الفاونديشن عليه، بحس ان الفاونديشن عمل تغطيه عليه، غطاه، فبيبقى النتيجه بتاعته قليله. لكن لما بدي للهايلايتر فرصه زيه زي الفاونديشن انه الاثنين يندمجوا مع بعض، بحس ان الهايلايتر ما اتظلمش، فبحس بنتيجه افضل. طبعا لما تيجي تعملي التكنيك بتاع الليكويد هايلايتر، اوعي توصلي الفاونديشن لمنطقه تحت العين، عشان تحت العين ما ينفعش يكون فيها اي لمعه باي شكل من الاشكال. بعد كده هنروح نستخدم من الايجيرل كونسيلر درجه كريمي بيج، هنحطه تحت عينينا. بقالي كتير ما استخدمتش كونسيلر ده، وحشني. وانا ليه حاسه ان الايلاينر قلب على اسود؟ مش عارفه. يعني بنات اللي بيسالوني عايزين كونسيلر يكون سعره حلو للاستخدام الشخصي، لو نارس وتارت وهودي بيوتي غاليين عليكي، فانا ارشح لك وبقوه الايجيرل. بصراحه تحفه، علشان اللوك يبقى كامل كله دراج ستور. ممكن تستبدلي الفاونديشن بميلاني. انتوا طبعا برضو عارفين ان ميلاني بحبه، بس انا اضطريت ان انا احط فاونديشن ميك اب فريفر، عشان زي ما قلت لكم بشرتي سنسيتيف، وميلاني من الفاونديشنز التقيله على البشره، مش اي بشره تقبل ميلاني. تكرم النقطه دي يا بنات، لو البشره حساسه ما تقبلش ميلاني. لو انت بيجيلك حساسيه من فاونديشن ماك، هيجيلك حساسيه من فاونديشن ميلاني. لو انت راجعه من مصيف وبشرتك ملتهبه، ما ينفعش تستخدمي ميلاني. لو انت هتنزلي في شمس جامده ما تستخدميش ميلاني. ميلاني بالنسبه لي هو في الشتاء، ولما بشرتي تهدى وتبقى مستقره شويه. لكن دلوقتي بستخدم حاجه خفيفه زي بورن ذس واي او ميك اب فريفر. وبعد ما ادمج الكونسيلر هثبته باستخدام ايرسبان لوز باودر. بنثبت تحت عينينا اللوز باودر بسبونج دايموندز لاند، وبنيجي هنا اثبت خطوط الابتسامة اللي عند كل الناس. مش محدش يقول لي يا مروة حل والنبي لخطوط الابتسامة، والله العظيم يا بنات لو لاقي حل اقول لكم، بس دي يا جماعة في حاجات طبيعية خارجة عن إرادة أي كائن حي. الخطوط ده طبيعي، ده بشرة. البشرة يعني خطوط، يعني تعابير. الميك اب عمره ما هيخفي الخطوط أو يقللها أو الكلام ده خالص، لأ خالص. اللي بيقول كده بيبقى مش فاهم اي حاجه. لما يقولك انا هخلي المكياج ما يبينلكيش الخطوط، لا مفيش حاجه اسمها كده. وقبل ما اقول لكم الخطوه الجايه، هنتنقل على الاسئله. اجاوب كده على كام سؤال من الفيديو اللي فات زي ما انا وعدتكم. في صابرين علاء كاتبالي لو سمحتي عايزين نعرف ازاي بتهتمي ببشرتك، اللي معايا يعمل لايك عشان يتشاف الكومنت. صابرين ممتازه في نقطه اللي معايا يعمل لايك وكده. اما ازاي بتهتمي ببشرتك، فانا قلت لكم جزء من اهتمامي ببشرتي في الفتره دي في الفيديو ده. ممكن اعمل لكم فيديو لوحده على السكين كير روتين بتاعي. فانتوا لو حابين الفكره دي اكتبوا لي كومنتس تحت، ولو لقيت ان الموضوع فعلا مطلوب هعمل لكم على بشرتي. انا كده ثبت الوجه. دلوقتي هبتدي في مرحله البرونزر هستخدم هولا برونزر، وهعمل برونز وهكمل الاسئله. في ساره بن ابراهيم كاتبالي عجبتني فقره الاسئله، عندي سؤال: ازاي بقيتي ميك اب ارتست وازاي بقيتي محترفه ما شاء الله عليكي، وعايزين نعرف اسرار نجاحك، يلي مهتم تعرف لايك. اوكي عليه 28 لايك، واضح انه سؤال عليه ضغط. ما عنديش مشكله لو عايزين فيديو اعرفكم ازاي ابتديت اصلا ان انا اكون مهتمه بالمكياج وان انا ابقى ميك اب ارتست، وازاي ابتديت وازاي وصلت كمان لليوتيوب. فانتوا لو عجبكم الموضوع ده ان انا اشرح قصه كفاحي اكتبوا لي كومنتس تحت، وفعلا لو لقيت والله اقبال على الموضوع ده اعمل لكم فيديو نقعد نحكي مع بعض واشرح لكم الموضوع ابتدى معايا امتى وازاي وكل الحاجات دي. انا دلوقتي بس بعمل برونز لوجهي وبحطه على العظمتين هنا يا بنات في اتجاه الفم. بعد كده هنحط بلاش من براند اسمها كيلي براند جديده وكانت مبعوتالي، فجربت منها كام حاجه كده عجبتني. منها البلاش هي ميد ان ايطالي، صنع في ايطاليا، ودرجه البلاش النهارده رقم 2. بس خلي بالكم يا بنات البلاش ده بيجمنتد جدا جدا جدا، البيجمنت بتاعته الصبغه بتاعته قويه. بصوا هاخد كده تاتش اوكي وانضفها خالص على ايدي خالص، تمام. بصوا را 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 تا تا را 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 را. هنحط هايلايتر من أفرة، وهنستخدم الدرجة دي
مش عارفه ليه بحب الهايلايتر اكتر في الشتاء، يمكن عشان الوش ما بيبقاش اويلي، ما بيطلعش دهون، ما بيعرقش، فالهايلايتر بيبقى شكله فعلا هايلايتر وبيبقى فعلا شكله حلو، والبشره فعلا بتبقى شكلها صحي. لكن في الصيف ساعات في ناس بتتلخبط ما بين هايلايتر انت حاطاه انك عرقانه which is مش بحبش هايلايتر. انا هسيب لسه العين، مش هركب الرموش دلوقتي، هركب الرموش اخر حاجه خالص. في الروج انا هحط طبعا روج احمر بقى نيو يير وكده، فهنحط حاجه لونها احمر، سيفورا الاحمر وحشني. خلصنا الروج وحابه ان انا ارجع للعين اعمل فيها كده حبه تعديلات. هاخد اللون الاخضر اللي انا استخدمته في الاول وبالفرشه البنسل وابتدي ادمج خط الايلاينر بالاخضر. اوكي عجبني، بقى بولد اكتر وبقى اتخن وبقى اخضر شويه. بعد كده بص الفرق ما بين دي ودي. سريعا بس هرجع للهايلايتر وهاخد هايلايتر بفرشه من جيسب رقمها 304 واحط في الانر كورنرز عشان ننورها نفس درجه الهايلايتر اللي انا استخدمتها على وجهي وتحت الحواجب. ورجعت لكم بعد ما حطيت الرموش. حطيت الرموش دي من تاشي لاشي دايموند لاند بسنت احمد، لازم اقول ال3 حاجات دي رقم 1. حبيت قوي ان انا احط رموش مفرغه وطويله عشان تدي ويسبي لوك مع الايلاينر، في العين تبقى مشدوده لفوق اكتر. ايه رايكم؟ عجبني الرموش. ما حطيتش اي اي شادو خالص من تحت، حابه ان العين تبقى ما فيهاش اي حاجه خالص من تحت. على العموم انا تعمدت ان انا احط لكم الفيديو ده يوم 1/12 علشان افكركم ان السنه قربت تخلص، فاضل شهر بس على نهاية 2019 وهنودع السنة دي من حياتنا بكل ذكرياتها الجميلة والحزينة وبنجاحاتها وبأهدافنا اللي اتحققت وبلحظات الضعف اللي شجعتنا وخلتنا أقوى. فحبيت أفكركم علشان تلحقوا تفكروا في السنة القادمة إن شاء الله لو عشنا وكان لينا عمر، وتحطوا أهداف جديدة. خليكوا عندكوا طاقة إيجابية. لو أنا لاحظت في الكومنتس إن في ناس بتقولي مروة أنت لما بنتفرج عليكي تدينا طاقة إيجابية، فدي حاجة إن أنا أوصل لنفسيتك أو إن أنا أوصل لروحك، دي حاجة بالنسبة لي لا تقدر بثمن بجد. فدي جملة كبيرة عندي جدا. فأنا حبيت إن الفيديو ده يكون إيجابي، يكون لمتابعيني، يكون تحفيز ليكم على أهدافكم السنة الجديدة وإن انتوا تحققوها، وإن شاء الله كل حد يكون بيسعى لحاجة يحققها، ويا رب يكون اللوك عجبكم. يعني مش عارفة، احتمال كبير قوي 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 اعمل لكم فيديو تاني لراس السنة، بس برضو اكتبوا لي تحت تحبوا ان انا اعمل فيديو تاني للنيو يير او للكريسماس، اكتبوا لي. انا برضو بقول ان في حاجة انا هنا بصوا لسه شايفاها حالا، عمالة اقول في حاجة ولا ده شعر من الرمش مش شايفاه. ثانية واحدة. اوكي دان كده احنا خلصنا. يا رب يكون اللوك عجبكم ويكون في طاقة إيجابية وتكونوا استفدتوا بتكنيك جديد وألوان جديدة، وهسيبكم مع الفاينل لوك. وهابي نيو يير، باي.